amis, aujourd'hui dans cette vidéo, on va faire la correction du contrôle numéro 2, sciences physiques, partie mécanique, troisième année collège, bien sûr, deuxième semestre. Alors, قبل ما نبداو التصحيح فقط أود أن أشكر جزيل الشكر جميع المتتبعين ديال قناة الجرس على التعليقات الرائعة، التعليقات الجميلة اللي كتوصلني في بعض الفيديوهات. شكرا لكم، شكرا لكم. شكرا للناس اللي كيديروا جيم وكيشجعوا هاد القناة في التطور، لحقاش التشجيعات هي مهمة. علاش؟ لأنه كل ما كان التشجيع كل ما كان الإبداع، كل ما كان الإنتاج أكثر. سي بيان. واللي مازال ما تابوناش أهلا وسهلا بكم، مرحبا. القناة هي قناتكم، واللي ديجا مابوني يفعل قناة الجرس. أنا عارف أن بزاف الناس أبوناو باش يكونوا اون كونتاكت ولا يكونوا دائما كيوصلهم جديد ديال القناة، ولكن كينساو ما كيفعلوش زر ديال الجرس. زر الجرس راه مهم بزاف. علاش؟ لأنه إلا تلونسا شي فيديو كيوصلك أنت إشعار كيقول لك راه الفيديو راه تلونسا، راه واحد الفيديو تلونسا. تدخل شوف ديك الفيديو إلا كنتي أنت إلا كان كيعنيك راه تفرج له، ما كانش كيعنيك راه ما تفرجلوش، ماشي مشكل. المهم كيوصلك إشعار أنه كاين فيديو جديد في قناة الجرس. سي بيان. Alors نديرو كوريكسيون ديالنا. Donc exercice numéro 1. Réponds aux affirmations suivantes par vrai ou faux. Donc غنجاوبو واش صح ou خطأ. A. Le poids d'un objet est une force de contact répartie. Le poids d'un objet est une force de contact répartie. Donc contact réparti راه شرحنا شنو معناتها contact réparti. هي كتكون تماس بالعربية، تماس موزع. دونك اللي ما شافش الدروس سواء هنا في قناة الجرس ولا اللي ما قراش الدرس ديالو مزيان، يقرا الدرس ديالو مزيان عاد يشوف هاد الفيديو، يشوف هاد التصحيح هذا. ومن الأحسن أنكم توقفوه في شاك بارتي، وقفوها، خرجوا لا بارتي، عاودوا شغلوا الفيديو وشوفوا التصحيح باش تعرفوا راسكم واش نتوما شادين شي حاجه ولا ماشي، ولا مازال خصكم تعاودوا تراجعوا شي شويه. دونك بالنسبه لي كور اللي بغى يعاود يطلع عليهم نخلي لكم في الديسكريبسيون تحت في صندوق الوصف. سي بيان. دونك قلنا لو بوا دان اوبجي ايت une force de contact répartie. دونك اول حاجه خصني نعرف شنو هي لو بوا. دونك لو بوا قلنا هي لا فورس exercée par la terre، ماشي هي لا ماس. دونك لو بوا سي لا فورس exercée par la terre، القوه اللي كتطبقها الارض على واحد الجسم. وحنا كنعرفوا القوه اللي كتطبقها الارض كتكون دائما عن بعد، à distance. C'est une force à distance. Le poids donc d'un objet est une force à distance ماشي de contact. Donc c'est faux. Alors B. Une force de contact est dite localisée si elle agit sur une grande surface. Bien sûr, حنا كنعرفوا ان une force de contact فوقاش كنقولوا عليها localisée هو ملي كتكون الكونتاكت اونتر لو ريسيفور اي لاكتور، المؤثر والمؤثر عليه، كتكون الكونتاكت بيناتهم فواحد لا سيرفاس صغيره بزاف. داكوغ، بحال واحد المسمار معلق في الخيط. دوك الخيط والمسمار الكونتاكت اللي كاين بيناتهم هو لوكاليزي. علاش؟ حيت لا سيرفاس دو كونتاكت اي تري تري بوتيت. سي بور سولا كنقولوا عليها لوكاليزي. دونك هاد لافيرماسيون خاطئه. علاش؟ اون فورس دو كونتاكت اي لوكاليزي ماشي ملي كتكون عندك اون غون سيرفاس، ملي كتكون عندك سي لاجي سور اون تري تري بوتيت سيرفاس، لدرجه ان ممكن نعتبروا ديك الكونتاكت ولا ديك لا سيرفاس دو كونتاكت نعتبروها ان بوان. دونك سي فو. Le dynamomètre sert à mesurer l'intensité d'une force. Bien sûr هادي اي واحد خصو يكون كيجاوب عليها، اي élève de troisième année collège خصو يكون قادر انه يجاوب على هادي، لحقاش باينه كاينه في الكور. الدينامومتر خصنا نكونوا كنعرفوا ان الدينامومتر سي ان اباراي، c'est un appareil de mesure l'intensité d'une force. D'accord? C'est vrai. D pour mesurer l'intensité des poids d'un objet. Donc باش نقيسوا l'intensité des poids. دونك دابا حدد لك دي بوا، ça veut dire ديال وزن الجسم، اللي هي القوه اللي كتطبقها الارض على الجسم. لو دينامومتر doit être vertical. Vertical ça veut dire راسي. الوغ راسي كتعني انه هو بحال هكا، هي فيرتيكال. الوغ
واش pour mesurer l'intensité des poids d'un objet le dynamomètre doit être vertical في نظركم خصو يكون vertical خصو يكون vertical bien sûr علاش خصو يكون vertical دونك اول حاجه الدينامومتر خصنا نكونوا كنعرفوا عليه وهادشي راه شرحنا في الدرس كيفاش كيخدم شنو المكونات ديالو اهم مكون عنده هو داك الروسور اللي كيكون داخل داك الروسور ملي كطبق واحد لا فورس سواء كان هنا اوريزونتال دونك كيكون عنده واحد الكروشي وعندك هنا لو روسور داخل سواء كان اوريزونتال ولا كان فيرتيكال دونك الا كانت هنا كنجر بواحد الخيط دونك هاد لو روسور كيتمدد داكوغ الوغ وبالتالي كيعطيني شحال لانتونسيتي ديال ديك لا فورس اللي طبقت عليه ديال اللي جريت انا بها الخيط شحال لانتونسيتي ديال لا فورس كيبين لك هنا ديك لي غرادياسيون اللي كاينين الوغ هنا الا كان فيرتيكال لا ميم شوز داكوغ الا علقت عليه واحد الجسم هنا داكوغ هذاك الجسم عنده واحد لا ماس ام دونك هذيك لا ماس ديك كتثقل على كتجر ديك لو روسور وكتعطيك واحد في الغرادياسيون كتعطيك واحد ميزور ديك الميزور هي اللي كتعبر على لانتونسيتي ديال الفورس داكوغ الوغ حنا بالنسبه لينا في السؤال قال لك انا وقفت على هذه لحقاش باش تفهموا مزيان هاد فيرتيكال وقفت عليها دونك واخا ناخذ فيها شويه الوقت ماشي مشكل دونك باش نميزيو باش نقيسو لانتونسيتي دي بوا كنهضروا على دي بوا بشكل خاص دونك دي بوا كنعرفوا ان بي ايت ايغال بي شنو كتساوي ام في جي داكوغ ça veut dire ان هاد بي لانتونسيتي دو بوا باش مرتبطه بلا ماس اول حاجه ومرتبطه بواحد الصيغه اخرى كنسميوها جي شنو هي الجي هي لانتونسيتي دو بوزونتور اللي هي شده الثقاله وحنا شرحنا بالضبط ان هاد شده الثقاله هاد الجي عندها علاقه بالجاذبيه ديال الارض لا غرافيتي دو لا تير الوغ دونك لا ماس الكتله سي بيان سيغ الا حطيت شي حاجه ثقيله علقتها هنا في هاد الروسور غيتجبد غيتجر الوغ عندي واحد لانتونسيتي هنا ديال هاد الجسم ولكن هاد الجسم في حد ذاته هو خاضع للجاذبيه كيخضع الجاذبيه ديال الارض كتجرو سي بيان الوغ هاد الجي هذا حتى هو كيدخل في تحديد لانتونسيتي دو بوا دي بوا سي بيان الوغ سي بور سولا خص ضروري يكون لو روسور ولا هاد لو دينامومتر خصو يكون فيرتيكال حيت الا كان اوريزونتال وعلقت فيه واحد الجسم ما نعرفش لو بوا اللي غيتابليكا هنا على هاد الجسم هذا اللي كيجر جات من تحت دونك ما يمكنلوش انه يجر هاد لو روسور وبالتالي ما تبانليش لا فورس ابليكي باغ لا تير في الدينامومتر سي امبوسيبل انها تبان جو بونس انها راه واضحه pour mesurer l'intensité du poids d'un objet le dynamomètre doit être vertical bien sûr c'est vrai relie chaque grandeur à son unité donc هذه c'est très facile donc غندوزو عليها سريعا donc ديال الدرس هذه l'intensité du poids دائما بالنيوتن masse d'un objet الكتله ديال l'objet يعني الكونتيتي دو ماتيير ديال شي حاجه دونك كان الانيتي ديالها دائما كتكون هي الكيلوغرام لانتونسيتي دي شون دو لا بوزونتور هي اللي شفناها قبيله هي الجي كتكون بالنيوتن بار كيلوغرام جي وكتساوي 9.8 في الارض نيوتن بار كيلوغرام. Alors on passe maintenant exercice numéro 2. Soit un solide B de masse égale à 200 grammes suspendu à une file donc معلق في واحد الخيط voir le schéma نشوفوا الشيما دونك الشيما هي هذه دونك عطيك بيان سور ان سيبور فيه واحد الخيط معلق في هذا الخيط هذا معلق واحد لو سوليد بي هذا لو سوليد بي كذلك محطوط فوق واحد بوزي سور ان بلون انكليني كوم سا كما كتشوفوا في الشيما دونك كيسيون نيميرو 1 quelles sont les actions mécaniques exercées sur le solide B et précise la nature de chacune d'elles. Donc, أول حاجة غنحددو شنو هما les actions mécaniques exercées sur le solide B. ملي كنقولو exercer عفوا sur le solide B, ça veut dire شكون غيكون هنا le receveur أو المؤثر عليه هو le solide B. إذا le système étudié أو المجموعة المدروسة هو le solide B. C'est bien. Alors, شنو هما القوى المطبقة عليه؟ هادشي اللي بغا يقول لك les actions mécaniques.
التأثيرات الميكانيكية et précise la nature de chacune d'elles. شنو هي الناتير ديال كل تأثير ميكانيكي، كل اكسيون ميكانيك غتقول لي شنو هي الطبيعة ديالو، شنو هي لا ناتير ديالو. لا ناتير كاينين جوج، اما يكون une action un action mécanique de contact, ça veut dire une force de contact, ou là une force de ou là à distance. C'est bien. Alors لاحظوا هنا مزيان، دونك لاحظوا هنا مزيان الا بدينا بدو كونتاكت هما الاولى، دونك لي فورس ولا لي زاكسيون دو كونتاكت اللي عندنا دائما خصنا نشوفوا هاد السيستم ايتيدي اللي هو لو سوليد بي. دونك هذا هو الجسم المدروس، معايش عنده كونتاكت، هو معايش مكونتاكتي، معاه من مكونتاكتي مع الخيط اللي هو كيبان لكم هنا فواحد لو بوان ا، داكوغ، ومكونتاكتي اوسي مع لو بلون انكليني لحقاش محطوط فوق منه. دونك الكونتاكت ولا مساحه الكونتاكت هي هذه. لاحظوا معايا مزيان، مساحه الكونتاكت كبيره، هادشي علاش كنقولوا عليها غير بارتي. دونك ولا كانت مساحه دو كونتاكت صغيره كتبان بحال نقطه، هادشي علاش كنقولوا عليها لوكاليزي. دونك حنا ما نهضروش على لوكاليزي اي ريبارتي هنا، باسكو لا ناتير كنهضروا على فقط واش هي هاد لاكسيون ميكانيك واش دو كونتاكت ولا ا ديستونس. سي بيان. و بيان سيغ ا ديستونس عندنا وحده دائما هي كتكون هي ديال لا تير. دونك سي لو بوا دو سوليد بي ou la force exercée par la Terre sur le solide B. C'est bien. Alors maintenant, عندنا قلنا action de contact، عندنا كما شفنا la force appliquée par le fil sur le solide كنسميوها la tension du fil، توتر الخيط. donc la tension du fil ممكن نقولها اختصارا، عوض ما نقول la force appliquée par le fil sur le solide B ممكن نقول la tension du fil بحال بحال. Alors, deuxième force, c'est la force appliquée par le plan incliné sur le solide B. اللي شفنا اللي هو réparti. Le plan incliné حتى هو كيطبق واحد القوة على le solide B. بالنسبة les actions à distance، les actions mécaniques à distance، كاينة action وحدة. La force appliquée par la Terre sur le solide B. ولا كنختصروها كنقولوا le poids du solide B. Le poids du solide B. C'est bien. Donc, جاوبنا على السؤال واحد. ندوزو السؤال جوج. Déterminer les caractéristiques des forces suivantes. les forces اللي عطاهم لك اللي خصك تحدد الكاركتيرستيك ديالهم هما T la tension du fil. عرفنا التونسيون دو فيل شنو هي، action exercée par le fil sur B. و P le poids du solide B. C'est bien. Donc, خصني نحدد الكاركتيرستيك. شنو هما الكاركتيرستيك؟ لي كاركتيرستيك كاينين 4. خصني نحدد لو بوين داكسيون، نحدد لا دغوات داكسيون، هادشي راه شرحنا في الدرس، ونحددو لو سونس، ونحددو لانتونسيتي، الشده ديال لا فورس، لانتونسيتي دو لا فورس. الوغ كوم سا، دونك نديرو ان طابلو باش نسهلو لينا الخدمه. ديما ديرو طابلو بحال هكا، ملي يطرحك السؤال بحال هكا دير ان طابلو ريزيمي فيه كلشي باش ما تبقاش تكتب وديك الكتابه ما تكونش واضحه. دونك ماشي حتى اللي غيصحح داكوغ يبانو داكشي اورغانيزي ومنظم، راه كيعطيني نوط مزيانين. داكوغ. دونك اول حاجه دونك غنشوفو لي كاركتيرستيك ديال لي دو فورس. دونك كنقولو لا فورس غتكون عندها فلاش الفوق هنا بيان سور. سي بيان. دونك نشوفو الشيما ديالنا، عندنا بوين داكسيون ديال تي. تي قلنا هي طونسيون دو فيل ولا la force appliquée par le fil sur le solide B. Point d'action قلنا لو كونتاكت هنا راه كاين لوكاليزي. دونك بوين داكسيون هي هاد النقطة هادي، هي نقطة التأثير. الوغ بوين داكسيون هي بوين A. بور لا دغوات داكسيون قلنا لا دغوات داكسيون دائما كنشوف هي لا ديريكسيون والاتجاه ديال المفعول ديال القوة. دونك القوة شكون كيطبقها؟ الخيط. دونك الخيط هذا هو الاتجاه ديالو. الاتجاه باش نحدو نقدر نقول باغ اكزومبل، باش نحدو هنا نقدر نحدد واحد النقطة هنا نسميها بي باغ اكزومبل باش يسهل عليا. الا كان عندي الرسم ولا الشكل بحال هاد الحالة، عندي الشكل في التمرين، يعني الورقة ديال التحرير نعطيهم معها الشكل. سافو دير ممكن ندير بوان بي هنا ونقول لهم لا دغوات ا بي، ولا ما كانش عندي الامكانية ممكن انني نقول لهم لا دغوات كي باس باغ ا اي بيربونديكولير او سيبور، ولا نقدر نقول له
La droite qui passe par le point A est parallèle au plan incliné. Donc il y a بزاف ديال البوسيبيليتي باش نحدد له لا droite d'action. La droite d'action هي هذه، حيت مفعول القوة هو الخيط اللي كيجر هاد لو سوليد. Alors نقول parallèle avec le plan incliné passe par A. C'est bien. Le sens bien sûr في كيجر من A vers le support. واضحة. Donc de A vers le support. L'intensité ما عندي حتى شي قياس، فقط ندير له T parce que l'intensité كنرمز لها بنفس الرمز ديال la force ولكن sans flèche T. C'est bien. Alors pour P, le poids de solide P, point d'action دائما قلنا parce que c'est une force appliquée par la Terre, donc c'est une force à distance. Alors les forces à distance دائما le point d'action qui est le centre de gravité de l'objet. Le centre de gravité de l'objet. Le centre de gravité de l'objet, donc madame عندي هذا الشكل الهندسي بسيط، donc هو المركز الهندسي، هو centre géométrique. C'est géométrique نديرو comme ça. Donc bien sûr c'est التقاطع ديال القطرين، donc هذا نسميه G. C'est bien. G دائما كنرمزو le centre de gravité par G. Alors point d'action c'est le point G. La droite d'action, toujours, dis-le attention, toujours point d'action كتكون vertical. بالنسبة le poids, toujours la droite d'action عفوا la droite d'action كتكون verticale. حيت parfois علاش عطيتكم هاد التمرين هذا incliné، parfois ou la plupart ديال les élèves كيديروا واحد لا faute. Donc كيجي لهنا وكيدير la droite d'action comme ça perpendiculaire à plan incliné. لا، دائما حاول انك دائما كما بغى يكون الشكل يكون بلان ولا يكون انكليني، ما كيهمنيش. اللي كيهمني ان لا droite d'action خصها تكون دائما le vertical passe par G. Le vertical passe par le G. يعني خصو يكون هو هذا، هو بحال هكا vertical وكيمر من G comme ça. C'est bien. Alors le vertical passe par G هو la droite d'action ديال P. Le sens دائما الارض كتجر من تحت دائما، ولكن بالنسبه لو سونس دائما كنبدا كنقول دو منين نبدا من السونتر ولا من بوين داكسيون، دائما من البوين داكسيون. دونك سافو دير خلينا نقول هنا دو جي بحال في تي. بور تي قلت دو ا فيغ، قلت دو ا فيغ لو سيبور. داكور. هنا خلينا نقول دو جي فيغ لو با، دو جي فيغ لو با، من جي من تحت حقاش الارض كتجر. C'est bien. L'intensité, bien sûr, c'est de la P sans flèche. C'est bien. Alors, question numéro 1. Calculer l'intensité du poids du solide B, sachant que l'intensité du champ de la pesanteur G est égale à 10 newtons par kilogramme. Donc, comme je vous G هي 9.8 نيوتن بار كيلوغرام، دونك هذيك اكزاكت، مي علاش كيعطيكم 10 تقريبا حتى هي كتساوي 10، كيعطيكم 10 باش يسهل عليكم نحسبوها فقط. D'accord. حقاش 10 فاصل انك تحسبها ما تحتاجش كالكوليتريس. سي بيان. دونك كالكولي لانتونسيتي دي بوا دي سوليد. دونك لانتونسيتي دي بوا دي سوليد وعطيك هنا جي، وعندك لا ماس ام، ها هي لا ماس، وعندك جي. دونك الوغ شنو هي العلاقه اللي كتجمع لانتونسيتي دي بوا مع هاد جي اللي هي لانتونسيتي دو شون دو بوزونتور مع لا ماس؟ هي بي. كنعرفو بي ايت ايغال ا ام فوا جي. هاد العلاقه خصها تكون عندكم محفوظه. الوغ ام خصها تكون كما شفنا في التمرين الاول تكون اون كيلوغرام، جي اون نيوتن بار كيلوغرام، دونك عطيها لي بنيوتن بار كيلوغرام سي بون. الوغ ام خصها تكون بالكيلوغرام، ولكن انا عندي هنا ام بالغرام. دونك اون ا ام est égal 200 غرام. دونك خليني نحولها للكيلوغرام. دونك باش كنحول الكيلوغرام il faut diviser par 1000. سي بيان. من الكيلوغرام غرام كنضرب في 1000، ومن الغرام للكيلوغرام خلينا نديفيزي باغ 1000. دونك لا ديفيزي 200 على 1000 غتعطيني 0,2. الوغ هنا غندير دابا لابليكاسيون نيميريك. ام هي 0,2 كيلوغرام فوا 10 نيوتن بار كيلوغرام، عطيني ريزلتا بالنيوتن لحقاش لونيتي
de l'intensité du poids هي نيوتن. Donc عطيني 2 نيوتن. Question numéro 4. Représente ces deux forces T est égal à 3 newtons. Échelle 1 cm représente 1 newton. C'est bien. Alors, attaque T. D'accord. وديجا حنا حسبنا شنو حسبنا P. Donc P لقيناها كتساوي 2 نيوتن وعطينا T est égal à 3 newtons. Alors, pour représenter P, donc l'échelle 1 cm représente 1 newton. 1 cm représenter 1 newton. D'accord. Voilà, 1 newton. Voilà, 1 cm représente 1 newton. Ça veut dire 2 newtons, ça. باش نريبريزونتيها خصها 2 cm. Et pour 3 newtons, donc 1 fois 3, donc 1 fois 3, donc 3 cm. C'est bien. Donc la force P représentera 9 شكل 2 cm لحقاش لا دونسيتي ديالها 2 نيوتن و T représentera 3 cm. C'est bien. Donc les caractéristiques حنا ديجا شفناهم. Alors لقينا ان هاد pour la force T la droite d'action اول حاجه نبداو ب P هي الاولى. لا droite d'action ديالها كتكون فيرتيكال هي هذه اللي كاينه دابا بينات قدامكم بالزرق. سي بيان. وشفنا ان لو سونتر دو غرافيتي ديالها كيجي هنا جي. دونك هذه لا عفوا سونتر دو غرافيتي بيان سور هي اللي هي بوين داكسيون. بوين داكسيون. الوغ غادي نعبر هنا 3 سنتيمتر. دونك انا ندير هادشي تقريبي ولكن نتوما خصكم تعبروا بالمسطره 3 سنتيمتر. 1 2 et 3 3 سنتيمتر. وغندير الفلاش ديالي فين غندير الفلاش ديالي فيغ لو با دو جي فيغ لو با. دونك غندير الفلاش ديالي كوم سا. دونك لا ريبريزونطاسيون كتولي فاسيل ملي كنكون قدرت نحدد لي كاركتيرستيك. دونك لي كاركتيرستيك حنا حددناهم. دونك لا ريبريزونطاسيون كتولي ساهله فقط ما خصنيش نخطا في ليشيل. الوغ بور لا فورس تي دونك هذه اللي بالصفار هي اللي شفناها. دونك لا دروات داكسيون. دونك لو بوين داكسيون قلنا هي ا. الوغ دائما الفلاش ديالي كنبداه من لو بوين داكسيون. Ça veut dire l'origine ديال لو فيكتور de la force كتكون هي كتبدا من لو بوين داكسيون. كتكون مطابقه مع لو بوين داكسيون. الوغ بوين داكسيون هي ا. دونك غنحسب 2 سنتيمتر. دونك حنا عرفنا ان لو سونس دو ا vers le support. دونك غنحسب 2 سنتيمتر vers le support. 2 سنتيمتر vers le support comme ça. 1 et 2. دونك تقريبا نتوما تعبروا بالمسطره بيان سور وكندير لو فلاش ديالي. وما ننساش انني ندير حداهم السميات ديالهم. هذه هي بي لا فورس بي وهذه هي لا فورس تي. سي بيان. اي كوم سا نكونوا سالينا ليكزرسيس نيميرو 2. Exercice numéro 3. Un solide S représenté ci-dessous a une masse égale à 20 kg. Un solide S représenté ci-dessous a une masse égale à 20 kg. Donc, attaquons un solide S qui وزن 20 kg. Calculer l'intensité de son poids. Donc, هذه خصها تولي عندكم سهلة. Calculer donc l'intensité de son poids. دائما عندك علاقة وحدة اللي كاينه بين لا ماس و لو بوا. ما عندكش بزاف العلاقات. دونك ما عندك فين تدخل. دونك بي est égal à m fois g. فقط في هذه العلاقه خصني ننتبه للوحدات. دونك جي بالنيوتن بار كيلوغرام. دونك سي بيان عطاني بالنيوتن بار كيلوغرام. لا ماس ديال هاد اس ديال لو سوليد اس 20 كيلوغرام عطيها لي بالكيلوغرام. دونك كيلوغرام هي الوحده اللي كنخدم بها. الوغ ندير لابليكاسيون نيميريك ديريكت. الوغ ندير بي est égal m هي 20 fois 10 غتولي عندي 200 نيوتن. C'est bien, 200 newtons. Donc, 2. On dessine par R la réaction des crochets sur le solide S. La réaction, ça veut dire quoi? L'action mécanique appliquée par le crochet sur le solide S. Là, la force exercée par le crochet
sur le solide S. هنا نسموها la réaction ونرمزوا لها ب R. C'est clair. الرسم comme ça. Donc هذا هو le crochet وهذا هو le solide. Alors le crochet il exerce une force sur le solide S وسميناه R وسميناه réaction. C'est bien, c'est clair. Alors A complète le tableau suivant. Le tableau شنو فيه؟ caractéristique بحال الطابلو ديال التمرين الثاني. داك الطابلو حنا اللي كريين حنا درناه ولكن هما دابا هما اللي عطاونا الطابلو. Donc point d'application ديال R وعطيك P. P هي le poids. Ça veut dire la force exercée par la Terre sur le solide S. Alors pour R نبداو P هي الأولى. P حنا كنعرفوا أنه دائما point d'application هي G. C'est le point G. La direction verticale. هذاك تقول لي كثر فيهم vertical passe par G. Le sens de G. G il y a le point d'application, le point d'action. De G toujours vers le bas. وتكون هادوم دائما كيتعاودوا. Donc هاد لي كارactéristiques لي 3 caractéristiques point d'action la direction ou la droite هنا la droite بحال donc la droite d'action و le sens كيتعاودوا دائما خصك تكون حافظهم. L'intensité كتحسبها حنا حسبناها ديجا. alors P est égal à 200 newtons. C'est bien pour R. دابا غنشوفو pour R. pour R لاحظوا معايا مزيان هنا نقدر نستعملو بلا ما نمشي للشيما ونشوف. نقدروا نستعملو هاد المعلومه اللي عطاني هنا قال لك اس اي اون ايكيليبر ستابل. دونك ملي كنلقى هاد المعلومه هادي كنعرف ان هذاك الجسم اس اللي عندنا في الرسم هنا. دونك عندي هاد الجسم هذا اس دونك هادي هي جي بيان سور. دونك هاد لو سوليد اس داكوغ اي اون ايكيليبر sous l'action de deux forces. La force R اللي سميناها réaction عندي la force de la terre اللي هي le poids ديال le solide S P. alors هاد لي دو فورس في الدرس اللي قرينا في القانون ديال ليكيليبر ان هاد لي دو فورس غيكون عندهم ميم ديريكسيون ولا لا droite d'action même de sens opposé des sens opposés غتكون عندهم la même intensité. c'est bien. رجعوا la même intensité هي الاولى T ولا R شحال تكون كتساوي bien sûr 200 نيوتن. le sens opposé ولكن ما نهضروش على لو سونس دابا. دونك هادي فيغ لو با هادي حتى هي غتكون نديروها فيغ لو هو. سي بيان ولكن دو مايل الى دو بوين داكسيون. دائما قلنا كنبداو بوين داكسيون. عقلوا على هادشي مزيان الله يرضي عليكم. دو بوين داكسيون. دونك لو بوين داكسيون نحدوها. دونك لو بوين داكسيون عفوا لو بوين داكسيون هو لو كونتاكت لحقاش كاين كونتاكت اونتر لو كروشي اي لو سوليد. هاد كونتاكت داكوغ كاينه فواحد لا سيرفاس صغيره دونك ممكن نعتبروها نقطه. دونك غنسميوها نقولوا لها ا داكوغ. نرجعوا ونكتبوا سي لو بوين ا هي لو بوين داكسيون. دونك لو سونس غيكون دو ا vers le haut العكس. دونك خصهم يكون عندهم لو سونس اوبوزي. لا ديريكسيون بيان سيغ غتكون عندهم لا ميم ديريكسيون لا ميم droite d'action verticale passons par A et G. C'est G et G نكتبوها et G. c'est bien la même droite d'action. maintenant représenter sur le schéma les deux forces R et P échelle 1 cm. donc دائما l'échelle مهم بزاف. représente 100 newtons. alors اللي كانت 100 سنتيمتر حنا عندي 200 نيوتن في R et P. alors شحال تكون فيها سنتيمتر. دونك 100 من 100 200 كنضربو في جوج دونك 1 حتى هي نضربوها في جوج عطاني 2 سنتيمتر. دونك غنريبريزونتي لي دو فورس ب 2 سنتيمتر. دونك بروميير فورس P دونك لا droite بيان سور هي هادي لا droite d'action ديالهم بجوج لحقاش عندهم لا ميم droite d'action. alors du G نجيب النقطة هنا شوية vers
le bas 2 cm 1 et 2 وندير الفلاش. pour R donc كنبدا دائما من البوان d'action هي هذه A alors mais cette fois vers le haut donc كنعبر 2 cm 1 ثم تعبروا bien sûr بالمسطره 2 وندير الفلاش ديالي. وما ننساش نكتب حدا كل فيكتور القوه اللي كتمثلها دونك هذه بي وهذه ار. اي كوم سا غنكونوا سالينا التصحيح ديال الفرض ديالنا الكونترول نيميرو 2 ديال دوزيام سيمستر ماتيير ديال الفيزيك الوغ بارتي ميكانيك تروازيام اني كوليج. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. شرحت اون ديتاي مزيان واخا الفيديو طوال دونك اللي كيهتم راه يتفرج الفيديو حتى الاخر اللي باغي يفهم. اي بون شانس اي او فيديو بروشين ان شاء الله.